حلو صبغات كمي وعلكم روحوا سكرا مسنبت يقبرلنا إذا حجيتم تقوزوا لهم مسج أزيو أقداسي أب كندا تقوموا لهم إيرترايانن أب دقت قوموا لهم كتفلتوا زلكم نجار يزن تصور لهم نا immigration easy so application وديكا كندا permanent resident مسحبت كندا مسمصها 3 عامات أبز حجر قدمي citizenship apply مقباركا أبز حجر ني حدش حنتس عن حمشتن معلتي وإن كان 3 عامات أب كندا تقمت علىك tax قبراوي نعمتاوي نخفلو at least ناي 3 عامات كفيل كاست ورقات تي 4 بحال تملسك خلوا كارلو language test level 4 plus كأني كت قبرالك بإنجليش فرنش إن كانت زارب تخين كمالتي so حجي صغيت أخزاره ولا دليله أبزي عدزي بفلاي بألبرتان كالجرين أب ألبرتا كالجرين إدمنتون تسجمات بزح أجات يملو يحوات أزيو أب حما applicationهم أب حما كنت أتبتحله سوزين 10 citizen تكونوا زجباهم قبل وندلكمي plus the document هم passport هم تاير بحالكم مالتي إذا نجارزي apply تكبروا كلهم حجز ما تزلوا حرجة نسبات تزلوا جل سبات إذا حسوت level English ودي الكاجزيكا كابجلها سبات كم تمرتيز وداخا مو فتنا تفتين كرابعي level دبت أحكا حسكا document ناب application apply مستقبر ناب citizenship زجات نزلوا إتنا تو consequence كأي نبركم تزلوا إذا نجار زيجير كام ستحس نعسرت عمت ما أسرت خلوك تغير كابز عدي إتي permanent resident visa توهب كندا أتولو كتحدقها سالسيتي كابز هجرون كتسجوك تغيرها you could be removed from Canada رابعيتي نحمشت شدش عمت مليس كون apply تجيركا أبتي IRCC ناي immigration ناي كندا كم حدا جبنينيا ناي immigration كم حج جبن استبحله permanently نقصالي شمكات صحفي so أزخلو نجارات زي كجات ما كخلي ولاون حجي حزقان كم أجيرك حليفك دحر 10 عمت اتي شمكات تترخيبو اتي citizenship ناتك خحدقوها خليو so safe هيكون كان نمنتاينا بكم زعينت فتنا نقطو زلنا مجمرة 3 عامات اللي كان زي ليفل زغتودو أبرو سيوخ أني إزي ناي ماكينة مزوارون بجنزب قل سوات جزي كخم زغت قب لو متزي حيزات كخنادا دحر 5 عامات وانت ملي ساخت رخبك أبزا عدي زي حقاو نجر جيركا كتنبر مالت أزيو كبيديو كم كالوت حقرات هيكونن سلازي حواتي بليز كم زيجيركا قليل على بخمس زوالكم سب نتصقوهم مقنعاتو لو من تزيت تحسكات صباح نقول بخلت أقل خدو يلكاخ نبر مسجمركا كتركا بيخا قدام أي نجر اتي فرجد شوت ودلو تشك كجبرو جميرهم يوم حجي بفلا يعتزل لهم مو بروفنس ألبرتا زبحال immigration بزيحنا يلوم رفرندم كجبرو مرج أخو جبرو ورح 10 دالو زلو زو بروفنس يوم ترديهم لي سلازين من تاينا بكم زعينة حرقان آتو زلنا نسخمون زوم حدشتي عابد زنبورو سوات كم زيكو قليل الجير كازوات سألو تيلومكم انببلوهم زي حقاو نقريو صباح نقو خابز هاقر كاسقو كاخقل عب سربيت كأتوكا يخقل ورقات كاخت حدك تخقل ندحريت هيل كاخت ملاسخة عندنا 10 زبحالالو 10 هاني إذ ينبومول ان Europe and Canada and North America they are exchanging information now IRCC كم يقبروا له سلازي حواتي هيلكم مليسكم سدت أي تجمروا إتا فتنا كبعد فتنا يكونتن تمهروا حلفوات أقامي أنا أخو بزحات حوات أبكم زجودنا أتيوم الله ورقتهم أبكم زجوداي الله سلازي اتمقطعتو أزيو كبيد نجاري مخازن أنا زقمنا تمرتي إنجليش ممهارسين عخازت أمكاي سلازي 10 عامات كي تأثر ورقتنا permanent resident visa خاي تحدق نهاجرك خاي تسجوك بزح شجرات نخاي قات مكابزي بيت قنع من قدي نخيج قال أيك أحد نجار الله خرداكم زيلي
ሓደ ክልተ ካብ ሓንቲ ሃገር ንኣብነት ከም ኤርትራ ትበሃል ሃገር ከምኡ ዓይነት ክገብሩ እንድሕር ተታሒዞም ኣውቶማቲካሊ ነታ ኮሚኒቲ ታርጌት ኣትኸውን እዚኦም ከምዚ ኮሚኒቲ ናይ ከምዚ ኣመል ኣለዎም ተባሂሉ ኣብ ኮም እዮም ዝኣቱ ከምዚ ሕጂ ኣብ ኣሜሪካ ሶማል ከምዚ ገይሮም ካብ መንግስቲ ታክስ ከምዚ ገይሮም ሃይሓሶት ይወስድዮም ተባሂሎም ታርጌት ኣትዮም ኣለዉ ተረዲኹምኒ ንሕና ከዓ በጀኹም ንሕና ነዞም ኣብ ዝኣቲና ዘለና ፅቡቅ ትምህርቲ ነቶም ሓደሽቲ ንምሃሮም እንደገና ከዓ ኣብዚ ኮይና ከዓኒ እቲ ጥዑይ መንገዲ ንርእዮም ፕሊስ ሕዋተይ በቲ ቁኑዕ መንገዲ ንኽድ ቁኑዕ መንገዲ ኩሉ ግዜ ኣብ ቁኑዕ ነገር እዩ ዘብፅሓካ I hope ኣብዚሕልኩም ኣይከውንን ኣገዳሲ ፕሊስ ሼር ግበርዎ ኣነ ብፍላይ ነዚኦም ዘይመፃኹምን ነዞም ብሕጂ ፐርማነንት ሬዚደንት እዚ ካናዲያን ሲቲዝን ኣፕላይ ትገብሩ ዘለኹም ሰባትን ከጠንቅቕ እዚኣ መሰጅ እዚኣ ሰዲዳ ኣለኹ ሓንቲ ሓፍቲ ስለ ዝሓበረትኒ ክከታተሎ እውን ቀኒየ ሩኽ ምሸት